وفقا لآخر الأخبار التي تناقلها الناس، في منطقة شينجيانغ ذاتية الحكم لقومية الإيغور تركستان الشرقية المحتلة من قبل الصين، قتل شاب من الإيغور في محافظة يوتيان مقاطعة هيتيان بعد اعتقاله ووضعه داخل معسكرات مراكز التأهيل والتعليم الثقافي. وعندما قامت الشرطة المحلية بتسليم جثته إلى عائلته، تم تهديدهم بعدم نشر خبر موته وإلا سيتم القبض عليهم جميعا، وكذلك لم يتم الإعلان عن اسم الشاب. تعتبر جزيرة مينداناو ثاني أكبر جزر الفلبين. تعتبر جزيرة مينداناو ثاني أكبر جزر الفلبين، وهي ذات أغلبية سكانية إسلامية. وقد قاومت منطقة مينداناو الاحتلال الأمريكي للفلبين عام 1989، ولم تستطع القوات الأمريكية احتلالها، واضطرت للتفاوض مع المسلمين الموجودين داخل الجزيرة. وفي عام 1946 أعلنت الولايات المتحدة إلغاء مستعمراتها في الخارج، وحصلت الفلبين على استقلالها. وكانت تعتبر مينداناو جزء من الفلبين إلا أن سكانها طالبوا باستقلالهم وحماية حقوقهم. في اليوم الرابع لاندلاع الحرائق في شمال كاليفورنيا، وصلت الحرائق إلى مجمع ميندوسينو، وتسبب الانتشار السريع للحرائق بإجبار أكثر من 20,000 شخص على الفرار من منازلهم وتدمير أكثر من 100 مبنى. هذا وذكرت إدارة مكافحة الحرائق في كاليفورنيا أن حريق مجمع ميندوسينو وقع على بعد 145 كيلومتر شمال سان فرانسيسكو، بما في ذلك حرقت العديد من المراعي، وتمدد الحريق إلى مقاطعة ليك ومقاطعة كلوثا. ولد علي بيغوفيتش في 8 أغسطس عام 1925، وهو الرئيس السابق لجمهورية البوسنة والهرسك، وتوفي في 19 أكتوبر لعام 2003 بعد مرضه في مستشفى سيراييفو في عمر 78 عاما. وقد انتخب رئيسا للاتحاد اليوغوسلافي السابق لجمهورية البوسنة والهرسك عام 1990، وفي أكتوبر عام 1991 تجاهل الصليب كرواتيا وأعلن استقلال البوسنة والهرسك، وكان تركي من سكودار. واليوم هي الذكرى 93 لميلاده، وقد أقيم له احتفال بالكامل خاص.